هذا ابن فلان يكون خليه على راسنا، هذا ابن ماكو هيك مقاييس. ان اكرمكم عند الله اتقاكم. ما لنا علاقة بالانتماءات. نوح نبي من اولي العزم، مرسل يا اخواني، مرسل، نبي من اولي العزم، شيخ المرسلين. قال له ربي نبني من اهلي وان وعدك الحق. قال يا نوح انه ليس من اهلك. شايف شلون تهديد؟ انه ليس من اهلك، انه عمل غير صالح. خلينا نتنبه، نصحح كثير من مساراتنا لو ناخذ مضامين القرآن الكريم. ممكن هذا نبي ابنه مو خوش آدمي، ممكن واحد يطلع مو بالمستوى المطلوب او يطلع من ذريته واحد، ماكو هيك مقاييس ان ابن فلان كون اقدس. المهم فجابوا له عبد الله الافطح ابن الامام الصادق. هذا لو واحد جاهل يقول خلاص راح الامام هذا ابنه، مو احنا هيك هسه حتى احيانا نتعامل مع بعض العلماء هالشكل، هذا ابن عالم، ابن مرجع، ابن كذا، هم نتعامل وياه باحترام. الله يقول لا، ماكو هيك قياس. شوفه هو نفسه بشخصه، هو حلل تحليل شخصيته وعرفه.